مرحبا بكم في قناتي من جديد. ان شاء الله تكونوا بألف خير ونعمة. اليوم بقدرة ربي جيتكم راني على الطاير، عملت كعبة مكرون بالكاكاوية. donc قلت علاش من نتقاسمش معاكم ال recette ومعناها بسرعة هكا، juste انا عملت كعيبات باش نشربوا بهم قهوة العشية. donc قلت علاش ما نتقاسمش مع المتابعين نتاعي ونعطيهم ال recette. جا مكرون بنين برشا، خفيف، راهو نوعيته هذيا مش كي ماهوش بالعظم، لاهو بالعظم ولاهو بالخميره، في وسطه شوكولاتة ومعناها texture تنجم تقول جديدة شوية. donc تبعوا معايا للاخر، شوفوا les étapes نتاع ال recette وان شاء الله تعجبكم، وما نوصيكمش جربوها وقولوا لي قولكم في les commentaires. ما تكلفش غالية برشا خاطرها بالكاكاويه، اللي يحب طعمه الكاكاويه راهي بنينه. يلا معايا بقية الفيديو. باش نسحقوا المكرون الكاكاويه، 250 غرام كاكاويه، 185 غرام سكر محور بما يقابل زوز مغارف كبار مليانين بالسكر المحور، و125 غرام زبدة نباتيه مارغرين يعني، والفرينه باش نخلطوا بها، الفرينة اللي باش نخلطوا بها بعد العجينة. donc اول حاجة باش نعملوا باش نرحيو الكاكاويه بقشرتها. déjà الكاكاويه بتاعي قليتها وتو باش نرحيوها بالقشره نتاعها كيف ما هي. باش نرحيو الكمية الكل 250 غرام تاعنا الكاكاويه حتى لين تولي pâte كيف ما هكايا. باش نرحيوها بالصفة هذه تولي pâte، ومن بعد احنا باش نصبوها على ال 150 غرام المارغرين تاعنا. donc الخليط هذاك اللي باش نرحيوه الكل ونصبوه فوق الزبدة. خلطنا الكاكاويه بعد ما رحيناها بالرحات القهوة الساعة، ما قلت لكمش الرحاه تاع العادة اللي ديما نحي بها. الكاكاويه المرحيه مع المارغرين، وبعد باش نصبوا السكر كما قلت لكم 85 غرام سكر محور. اللي يحب ينقص السكر ينقص، اللي يحب يزيد يزيد. donc باش نصبوه ونخلطوا الخليط الكل، نخلطوه، وبعد باش نزيدوا الفرينة. بعد ما يدخل في بعضه، يدخل الكاكاويه مع المارغرين مع السكر، تدخل في بعضها، ومن بعد باش نخلطوا بالفرينه اللي تولي لنا ال texture نتاع العجينة، معناها هكا نجمو نعملوها كويرات. باش نزيدو donc باش نزيدو فرينه حتى تتخلط العجينة. نحطوها، ما نعملوهاش معناها نعملوها هكا لينه تبدا باش كعبه المكرون تجينا خفيفة. مازال donc تشد هكايا مازالت. donc نزيدو الفرينة او كنخلطو حتى لين تولي وقت اللي اوك texture، وقت اللي نكعبروا العجينة تولي تتكعبر لنا اوكي كيف ما هكايا. ناخذ طبق نحطو فيه papier cuisson، ومن بعد باش ناخذوا العجينة نعملوها كويرات وما نخليوهاش معناها نفرتحوها هكا شوية، خاطر من بعد باش نعملوا في وسطها الحشوه ونرميو كعبه فوق كعبه. donc هكايا اوكي تبدا الحشوه نتاعنا هكايا. نعملوهم، نحاولوا نعملوهم قد بعضهم. كان عندك ميزان تنجم توزن الكعبة نتاعك وتوزن عليها بقية الكعب الاخرين. كيفاش تجي هكايا ونرميوهم. المكرون هذايا تنجم تعملو باللوز، كيما تنجم تعملو بالبوفريوه، باي نوع نتاع فاكهة عندك. يلا يا بنات عاد ما تنساونيش في ال j'aime، اللي مازال ما عملش j'aime واللي مازال ما اشتركش زاده يشترك. ويلا نوروني بال commentaire الحلو كيفكم انتوما، ويعطيكم الصحة وربي ان شاء الله يعيشكم ليا. وكما تعرفوا الراي ال j'aime هي اللي تنجح القناة. حضروا كعبة المكرون تاعنا باش نحطوهم في ال four على 160 درجة لمدة 10 دقائق juste، معناها بعد ما يطيبوا تطفي على ال four وترجع عليهم نارهم باش ما لا يتحرقوا ولا ييبسوا، خاطر اذا كان باش تخليهم في ال four اكثر راهم باش يوليو يابسين. كي تبدا الكعبة هكا تحمر دوبلاش وتنفج هكا شوية وانت تطفي على ال four نتاعك، ترجع عليها بعد يرجع عليها نارها بطبيعتها. للحشوه اللي باش نحطوها فوق في وسط المكرون، عندنا شوكولاتة حليب، اي نوع نتاع شوكولاتة اللي تحب عليها، و crème fraîche. هذوما باش نسريهم مع بعضهم باش نعملوا bain-marie للشوكولاته، وبعد باش نخلطوها بال crème fraîche. هذوما اللي زوز، كان ما تحبش تعمل شوكولاتة و crème fraîche تنجم تسهل على روحك وتعمل pâte à tartiner noisette مثلا، تنجم تشريها pâte à tartiner noisette حاضره وتعملها في وسط كعبه المكرون تاعك. حضروا كعبة المكرون تاعنا اوكا déjà هذه راهم رطب برشا، تستناهم بالباهي حتى يبردوا، ما كانش راهم معناها يتكسروا يعني الكعبة. وعندي الشوكولاتة الحليب سريتها في ال micro-ondes وبعد خلطت معاها crème fraîche، هذه اللي باش نحطوه في وسط المكرون. donc نخليوه هكا حتى يعني يدخل في بعضه، الشوكولاتة تدخل مع ال crème fraîche بعد ما سريتها في ال micro-ondes، اسهل من ال bain-marie، عملت حاجة سهلة. ومن بعد باش ناخذ الكعبة، ناخذ كعبه المكرون ونرمي هكا، نرمي فوقها شوية شوكولاتة كيف ما هكايا، وبعد نرمي فوقها كعبه اخرى وننزل. déjà انت كي باش تنزل باش تخرج الشوكولاتة كيما هكا وتخليهم تعمل الكعبات الكل هكا. نعملوا كعبة أخرى كيما وصيتكم، راهو تستناوها حتى يبرد. déjà معناها انتم عملوا شوية juste في الوسط هكا شوية باش معناها باش بعد هو déjà كي باش تنزل باش يتحل، كي باش تنزل هكا باش تضغط عليهم الكعبتين باش تخرج الشوكولاتة منها، باش ما تخرجش برشا الشوكولاتة، تخليهم هكايا تكمل الكعبات الكل بالصفة هذيا. راهو المكرون هذايا بنين بنين، قد ما نقول لكم بنين، قد ما نقول لكم بنين، ما تتخيلوش في بالكم قداش بنين. جربوها راهي الوصفة توا تعجبكم. وما نوصيكمش باش ما تقربوهمش برشا الكعبات، خاطر هذوما الكعبات انا قربتهم برشا donc شدوا، ما شدوا بعضهم. من الاحسن يحاول الانسان باش ما يقربهمش، باش ما يتشدوش مع بعضهم، بعد الكعبات على بعضهم. هكا ريتو كيفاش هذوما كعبات المكرون تاعنا. ان شاء الله تكون الوصفة عجبتكم وجربوها، راهي بنينه برشا. والى اللقاء مع فيديو جديد وفكره جديدة.